السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتنا دائما ايو.جي. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا الدرس ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال ديال موديل اناليز 2. دونك ان شاء الله وصلنا للبارتي كما كتشوفوا 4 من هذا الكور هذا. دونك يعني من الاحسن تمشيو تراجعوا، يعني تمشيو تشوفوا البارتي 1 و 2 و 3 اللي هما مهمين، اللي غادي يكونوا مركزين بزاف في هذا الفيديو هذا. دونك جميع الفيديوهات اللي جايين ان شاء الله غادي نستعملوا فيهم داكشي اللي سبق من هذا الفيديو هذا والفيديوهات 3 اللي قبل هذا. اذا قبل ما نبداو ان شاء الله دائما نحاولوا نوصلوا الفيديو لاكثر 100 لايك باش ان شاء الله كلشي يستافد. كل ما كديروا لي لايك بزاف كل ما الدراري راهم كيستافدوا، وهذا الشيء كيطلع بزاف ديال الدراري وداك الشيء اللي بغينا حنايا. دونك في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا واحد النوع من لي زيكواسيون ديفيرونسيال، غادي نشوفوا ان شاء الله الطرق ديال الحل ديالهم، وغادي نشوفوا واحد الاكزامبل في الاخير ان شاء الله. بقاو معنا وجبدوا ورقه وستيلو ان شاء الله، وما يكون غير الخير ان شاء الله. وفي الاخير ديال هذا الكور هذا ان شاء الله غنديروا اكزامان في لي زيكواسيون ديفيرونسيال، غندوزو على جميع الحالات. لذلك الى تبعتوا هذا الكور هذا من الاول حتى الاخر غادي تشوفوا مدى في الاخر التمكن ديالكم من هذا الدرس هذا. اذا ان شاء الله الى تبعتوا معايا مزيان ان شاء الله داك ليكزامان في الاخر غادي يجيكم سهل. اذا كما كتشوفوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال لينيير، هاد المره زايده لينيير دي بروميير اوردر. دونك ان شاء الله غنديروا الديفينيسيون ديالهم كيفاش كيتكتبوا، وان شاء الله الطرق ديال الحل ديالهم. دونك ديفينيسيون، دونك اون ايكواسيون دونك الريزومي ديال هاد الفقره هذه اون ايكواسيون ديفيرونسيال لينيير du premier ordre sont des équations différentielles de type اللي كيتكتبوا على هذا الشكل هذا اللي شفنا، اللي كيتكتبوا على الشكل هذا y بريم كتساوي a de x fois y plus b de x. صافي هكا كيفاش كيتكتبوا لي زيكواسيون ديفيرونسيال لينيير دو بروميير اوردر. دونك هذا كيتسمى سكون مومبر. دونك هذا الاسم هذا مهم عقلوا عليه باش ان شاء الله نشوفوا كيفاش. دونك a de x و b de x sont des fonctions كيكونوا معطيين دوني مزيان. دونك مي كيكون بي دو اكس ايتيغال 0، دونك بي دو اكس مي كيكون ايتيغال 0، دونك كنقولوا هاد ليكواسيون هادي. دونك هادي نسميوها او مثلا. او est une équation différentielle linéaire du premier ordre هذا سكون مومبر ما كاينش، كنقولوا سون يعني بدون سكون مومبر. صافي سكون مومبر مزيان. دابا حنا عرفنا شنو كيفاش كيتكتب هكا، هذا كيتسمى سكون مومبر. ا دو اكس و بي دو اكس واحد الفونكسيون ديال اكس. دابا غندوزو الطريقه ديال الحل ديالها. دونك ميثود ديال ريزوليوشن، ميثود دو ريزوليوشن. دونك دابخي ان تيوريم كتقول لك بلي ان لا سوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون هادي، لا سوليسيون نسميوها او، لا سوليسيون جينيرال du E هي l'ensemble ou la somme et la somme كما كنا كنشوفوا et la somme de la solution
مهمة هاد الميثود هادي de solution générale de l'équation sans second membre de E. يعني هي la somme ديال l'équation solution générale de l'équation E sans second membre. كنحيدو second membre كنحلو y plus la solution particulière de E. كنحدوها par عقلوا لها هذه par la méthode de la variation de constante. المهم هادشي كامل ان شاء الله غادي نعرفوه. دونك عقلوا مزيان، هي لا سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون هادي سون سونغوموم بليس ان ايكواسيون ديفيرونسييل سوليسيون بارتيكولي دو او كنحدوها بار لا ميثود ديال فارياسيون دو لا كونستانت. هاد الميثود هادي صالحه للناس اللي ما كيلاحظوش بزاف ديك سوليسيون بارتيكولير، اللي ما كيلاحظهاش غادي يديرها، اللي كيلاحظها من بعيد كل واحد والتفكير يعني الملاحظه ديالو. كاين اللي كيلاحظ بسرعه، كاين اللي كيلاحظ بالمتوسط، عادي داكشي. ولكن هاد الميثود هادي الا ما كنتيش كتلاحظ بزربه غادي تلقاها بزربه. المهم مثلا نعطيكم مثال باش تفهموا مزيان. مثلا عندك y بريم كتساوي y موان 1. كاين اللي ما غاديش يعرف سوليسيون بارتيكولير، كاين اللي غادي يقول لك بان ا شي سوليسيون بارتيكولير. المهم كيشوفها، المهم ما عليناش. دونك هادشي اللي كان في الانتروداكسيون بالنسبه لهاد البارتي هادي. دابا ان شاء الله غادي نمشيو لواحد الاكزامبل باش نفهموا كيفاش هادشي كيفاش كيحدث. اذا دابا نديرو ندوزو الاكزامبل ديالنا. اذا الاكزرسيس ديالنا وصلنا الاكزرسيس ولا اكزامبل 3 اللي قال لك résoudre sur R plus étoile. دابا عطانا الدومين ديال لي زيكس اكس كينتمي لهاد الدومين هذا. ليكواسيون ديفيرونسييل اللي هي هادي عطاوها لنا y بريم تيكال موان y sur x plus 1 sur x au carré. هادي عطاها لك واجده، عطاك y بريم بوحدها. الا ما عطاكش y بريم تبحث لها y بريم وغادي تشوف اش من تيب. مزيان. هادي الا لاحظتم مزيان هادي راها ايكواسيون ديفيرونسييل لينيير دو بروميير اوردر صافي افيك سكون مومبر اللي هو بي دو اكس. هادي دونك هادي الا بغينا نديرو با ايدونتيفيكاسيون هي ا دو اكس فوا y بلس بي دو اكس افيك هنا ا دو اكس هي شحال؟ هي موان 1 سور اكس ياك، و بي دو اكس بيان سور هي 1 سور اكس او كاري صافي. مزيان. قلنا كيفاش؟ قلنا اول ايطاب اللي كنديروها هي لا سوليسيون جينيرال هادي بروميير ايطاب. دونك الا طاحت لكم شي ايكواسيون ديفيرونسييل لينيير دو بروميير اوردر ها كيفاش هاد الستركتور اللي كيفاش غادي تتبعوها باش تلقاو الحل. دونك سوليسيون جينيرال du E sans second membre. Ça fait sans second membre. حنا نبقاو نديرو لا ايكواسيون équation différentielle sans second membre. اولا نديرو لها مثلا solution générale de l'équation sans second membre. المهم باش ما نبقاوش نطولوا هاد sans second membre. مزيان. دونك دابا عندنا y عندنا نكتبوا ليكواسيون ديالنا هنايا y بريم تيكال موان y sur x plus 1 sur x au carré. شنو هي sans second membre؟ يعني بي دو x ما كتبقاش، بي دو x كنمحيوها ما كتبقاش. الوغ هادي sans second membre غادي تحيد. دونك هنايا شنو غتبقى لك؟ كتبقى لك هنا y بريم موان y بريم كتساوي موان y sur x صافي.
وهذه راه كتعرفوها شنو هي. هذه هي اول ثاني فيديو ان شاء الله، ثاني فيديو اللي درناه هي ايكواسيون ديفيرونسييل دو بروميير اوردر اللي كتكتب على الشكل، اللي كتكتب هذا رابيل اللي كتكتب على اي بريم كتساوي جي دو ايكغيك فوا اف دو اكس. صافي. اذا اي فيديو راه مهم مزيان. هذه عاوتاني راه سهله، الا كنتو شفتوا الفيديو غادي تعرفوا كيفاش تصوبوها بزربه. اذا ايكغيك بريم حتى هي غابيل هي دي دو ايكغيك سي دو دو اكس. صافي. قلنا اول مرحله شنو كنديروا عاوتاني هنا، كنديروا ايكغيك جي دو ايكغيك ديفيرون دو زيرو. جي دو ايكغيك هنا هي موان ايكغيك، هي ايكغيك. دونك هنا جي دو ايكغيك ديالنا ها هي جي دو ايكغيك هي موان ايكغيك. موان ايكغيك ديفيرون دو زيرو سيتادير ايكغيك ديفيرون دو زيرو. اذا هنا غنديرو دي دو ايكغيك سور دي دو اكس كتساوي موان ايكغيك سور اكس. عوضنا ايكغيك بريم باغ دي دو ايكغيك سور دي دو اكس. اللي ما فهمش هذه راه عاودتها بزاف ديال الامور. المهم سيروا شوفوها في الفيديو السابقه ان شاء الله باش تفهموا مزيان على منين جات. دونك هنا دي دو ايكغيك، دونك نحاولوا نجيبوا هذه نجيبوها لهنا دي دو ايكغيك سور ايكغيك كتساوي موان دي دو اكس سور اكس. صافي. موان دي دو اكس سور اكس. مزيان. افيك هنايا افيك ايكغيك ديفيرون دو زيرو. صافي. دونك هنا غادي ندخلو التكامل هنايا. عادي هي 1 سور ايكغيك دي دو ايكغيك كتساوي موان مثلا موان زان سور اكس دي دو اكس. صافي. ودائما الاخوان هنا ايكغيك ديفيرون دو زيرو هي باش نكونوا يعني. و اكس راه قالوها لك هنا، هذا هو الدومين ديال اكس. هنا الدومين ديال اكس كنتمي لهاد المجموعه هادي ار بلس ايطوال. الوغ التكامل راه درنا، هذا اسهل تكامل اللي كنديرو هي الالين ديال الفالور ابسولي ديال ايكغيك. شنو كتساوي هذه هذه موان الالين ديال اكس. هي موان الالين ديال اكس. ها هي الالين ديال اكس. لا نديرو الفالور ابسولي دو اكس، فالور ابسولي دو اكس بليس واحد الكونستونت مثلا نديرو لها مثلا سي 1. صافي. دونك الالين ديال الفالور ابسولي دو ايكغيك هذه هي. دونك شنو الاخوان، دونك ملي كيعطيكم المجموعه اللي تحلوا فيها بقاو ريزودغ سور هاد الدومين هذا. المهم بقاو تاخذوا بعين الاعتبار. دونك اكس كنتمي الار ايطوال بلس يعني ار موجبه وديفيرون دو زيرو. اذا الفالور ابسولي ديال الموجب هو هذاك العدد لا من حيد. دونك هي موان الالين ديال اكس بلس سي 1 اللي هي الالين ديال واحد على اكس. هذه القواعد ديال الالين سي 1. هذه الالين ديال الفالور ابسولي ديال ايكغيك. دابا غادي نحاولوا ندخلوا اكسبونونسيال. غتجيك بلي ان الاكسبونونسيال هي ايكغيك. شنو كتساوي؟ هي الاكسبونونسيال ديال هذه هي واحد على اكس الاكسبونونسيال ديال سي 1. ودائما هنا ايكغيك ديفيرون دو زيرو. المهم كنمشيو كاملين هنا عرفتني اي ستار درتوه ايكغيك ديفيرون دو زيرو. انا ما كتبتش ايكغيك ديفيرون دو زيرو. المهم غنكملوا ان شاء الله. اذا نكملوا. دونك اكسبونسيال سي ان هذه نديروها واحد لوندا مثلا ولا شي حاجه بحال هكا. نديرو لوندا. اذا كتساوي هذه كتساوي هي لوندا سور اكس بيان سور افيك ايكغيك ديفيرون دو زيرو. صافي. ديفيرون دو زيرو. اذا ايكغيك الا بغينا ايكغيك غنديرو بلس موان لوندا سور اكس. هنا ايكغيك ديفيرون دو زيرو. ديفيرون دو زيرو. و لوندا كنتمي الار ايطوال بلس حيتاش كتساوي الاكسبونسيال سي 1. الاكسبونونسيال لوندا كتساوي الاكسبونونسيال ديال سي 1 والاكسبونونسيال ديال سي 1 توجور يعني بوزيتيف وديفيرون دو زيرو. اذا لوندا كنتمي ار ايطوال بلس. ايوا ونكملوا ان شاء الله. دونك ايكغيك كتساوي بلس. دونك ايكغيك كتساوي بلس موان لوندا سور اكس افيك ايكغيك بيان سور ديفيرون دو زيرو. و لوندا كنتمي لار ايطوال بلس. اذا هذه غادي نسميه واحد كونستانت مثلا سي. دونك كتولي لنا هي سي سور اكس افيك هنا ايكغيك ديفيرون دو زيرو. و لوندا ولا بيان سور سي كنتمي لار بليطون ار
ار ايطوال. مزيان. دونك هادي هنا افيك ياش افيك بيان سور جي دو ايغريك ديفيرون دو زيرو اللي هي ايغريك ديفيرون دو زيرو. مزيان ايغريك ديفيرون دو زيرو هي هادي. ها من بعد دابا ليكواسيون اللي كنحلوها هي ايغريك بريم، هي ايغريك بريم كتساوي موان ايغريك سور اكس. هادي سي اون ايكواسيون ديفيرونسيال دي بروميي اوردر. ها في الاول ملي كنديرو جي دو ايغريك ديفيرون دو زيرو كتعطيني واحد ايغريك، كنمشي نشوف جي دو ايغريك ديفيرون ايغال ا زيرو. دونك ايغريك ايغال ا زيرو c'est une solution, est une solution singulière. Singulière. Donc y est égal à 0, c'est-à-dire c sur x est égal à 0, implique que c est égal à 0. Ça fait c est égal à 0, c'est-à-dire c كنتمي r حيت r étoile حيدة 0، ولكن بما انها كتساوي 0 كنديروا يعني المجموع ديالهم لونس، يعني لا سوم ديال هاد السوليسيون وهادي. Alors donc la solution générale de l'équation هادشي كله ديال سون سكون مومبر de l'équation différentielle مثلا هذيك e سميناها e sans second membre et bien sûr y est égal à c sur x avec واحد الكونديسيون على c لان c كنتمي ل r. مزيان. دونك هادي هي سميتو. حنا لقينا دابا هادي الايطاب الاولى كنلقاو سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون ديفيرونسيال سكون مومبر، هي هادي اللي شفناها في الاول. هاي solution générale de l'équation sans second membre de E. D'abord غنمشيو solution particulière. قلنا لان solution particulière de E غادي نحدوها par la méthode de la variation de la constante. وبامكانك انت يعني تقدر تلاحظ داك السوليسيون particulière. وفي معظم يعني قليل فاش كتكون باينه. دونك دابا هادي بروميير ايتاب. دونك دابا دوزيام ايتاب. Donc deuxième étape اللي هي chercher la solution particulière de E par la méthode de la variation de la constante. مزيان. شنو كتقول لك هاد الميثود ديال لا فارياسيون دو لا كونستانت؟ كتقول لك بلي ان داك ايغريك نرمزوا لها مثلا بايغريك دو بي. ايغريك بي ايغريك بارتيكولير. دونك ايغريك بي كتقول لك عندها لا ميم فورم ديال ايغريك ديال هاد سوليسيون جينيرال سون سكون مومبر افيك سي افيك كتساوي سي سور اكس. غير هاد سي ماشي كونستانت، سي راها بدلاله اكس. صافي سي بدلاله اكس. نعاود. دونك كنحدو لا سوليسيون بارتيكولير ديال داك ليكواسيون ديفيرونسيال بار لا ميثود دو لا فارياسيون دو لا كونستانت اللي كتقول لك بان ايغريك دو بي عندها لا ميم فورم ديال هاد السوليسيون هادي اللي هي سوليسيون سون سكون مومبر دو ليكواسيون ديفيرونسيال او. مزيان. ولكن هاد سي وحتى هي فونكسيون بدلاله اكس. صافي ملي كتحدد هكا كنحدو دابا خصنا نحدو غير سي. الوغ دونك شنو كنقول ايغريك بي YP est une solution particulière de E. C'est-à-dire, il vérifie l'équation. Ça fait, c'est-à-dire, il vérifie l'équation. Donc, il y a Y particulière d'Iana, il y a C de X sur X, ودائما قلنا بلي ان C de X ما كنديروش C de X كنديرو غير C Y de X Y. دونك هذه الا كانت Y بي سي اون سوليسيون بارتيكولير اذا كتفيريفي هاد ليكواسيون هادي. اذا Y بي بريم كتساوي موان Y بي سور X بلس 1 سور X او كاري. صافي. مزيان. هنا X يعني X كينتمي ل R ايطوال بلس حيت قلنا ريزودغ سور R ايطوال بلس. مزيان. دونك حنا دابا خصنا نشتقو Y بريم. دونك Y بريم شنو هي شي حاجه على اكس اوكا نديرو الشيخ ديال اس سور جي اللي هي سي اكس سي
شير ديال سي فوا اكس موان سي شير ديال اكس. الشير ديال اكس هي واحد موان سي هي هاد اللي كتساوي هي سي بريم اكس على اكس او كاري موان سي سير اكس او كاري، اللي بيان سور يمكن نختارو باكس حيتاش اكس قال لك اكس كنتمي ار ايطوال بلس. هي فينا هي قال لك ريزودر سور ار ايطوال بلس. اذا اكس كنت قلناها في الاول ديال الفيديو، دونك كتساوي سي بريم سور اكس موان سي سير اكس او كار، وهاد سي هي اللي خصنا نقلبو. دونك نعوضو ايكغيك بري هنايا اللي هي سي بريم سور اكس موان سي سير اكس او كاري ايكال موان ايكغيك بي شنو هي سي سور اكس، ولكن عندنا واحد الاكس هنايا هي موان سي سير اكس او كاري بلس ان سير اكس او كاري. دونك نختزلو بهادي. دونك هاد الفاريابل هادي، هاد الميثود هادي ضروري خصك شي حاجه على اليمين تختزل لك على اليسار. الا ما اختزل لك حتى شي حاجه عرف بان راك غلط اما في الديريفي، نتوما غلط غير في الديريفي. الوغ سي بريم اختزلو بواحد الاكس هنا غتجيك هي سي كتساوي ان سور اكس. داكور هنا صافي غادي نحاولوا. قلنا دائما بان السي الديريفي ديال شي حاجه هي دي ديال داك الفاريابل على دي دو اكس. صافي هي دي دو سي سور بيان سور دي دو اكس كتساوي ان سور اكس. نديو هادي لهيه دي دو سي كتساوي دي دو اكس سور اكس. دونك واضحه. دونك غندخلو التكامل هنا دي دو سي كتساوي تكامل دي دو اكس سور اكس. هادي راه باينه خدمنا بزاف منهم. هنايا هي سي دونك هادشي كيعطينا سي هي الالين هي الفالو ابسولي ديال اكس، ولكن اكس راه كنسمي ار ايطوال بلس. غنديرو غير اكس بلس واحد كونستونت بلس لوندا. صافي لوندا مثلا خدها كيما بغيتي، ناخدو حنا زيرو باش ما تبقاش شي يجينا داكشي يعني كتابه مزيونه شويه. دونك سي كتساوي الالين دو اكس هي هادي. وشنو قلنا في الاول؟ قلنا بان ايكغيك دو بي شنو هي سي سور اكس، حيتاش قلنا الميم فورم داكشي اللي قلنا. اذا نعاودو سي دونك ايكغيك دو بي تيكال الالين دو اكس سور اكس وصافي. هادشي اللي كاين. دونك لا سوليسيون، دونك دابا هنا سوليسيون جينيرال ولا جلوبال. دونك لا سوليسيون جينيرال داك الايكواسيون ما عرفت نسميناها، سميناها او دو او اي هي ايكغيك شنو هي المجموع هادي زائد سوليسيون بارتيكولير اللي هي سي سور اكس. هادي سوليسيون جينيرال دو ليكواسيون سون سكون مومبر بلس ها هي بلس هادي ايكغيك بارتيكولير اللي لقيناها هي الين دو اكس على اكس. لقيناها هي الالين دو اكس على اكس افيك بيان سور سي اللي هي عندنا كونديسيون سي كنتمي الار. دونك هادشي دونك هادي هي سوليسيون جينيرال ديالها. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا اللي كان على ليكواسيون ديفيرونسيال ديال لينيير دو بروميير اوردر. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا. حاولوا تفهموا هذا الفيديو هذا مزيان لان الفيديو الجاي ان شاء الله غيكون مركز لهذا. وحاولوا تنشروا هذا الفيديو هذا وديروا لي لايك بزاف باش كلشي يستافد. وان شاء الله هادشي اللي كاين، وتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. تهلاو.